لي هنا دوار الشمس. أهلا وسهلا فيكن، ميت السلامة ببيتنا، أهلا وسهلا. وأنا من قرية محركان، اسمي ميري مالكي. أما أشتغل قبل كان نشتغل شغل العرايس، كان يعني نشتغل هاي كان يغطوا فيها مثلا حليب، يغطوا جرين، يدفوا فيها، يحطوها على الولد صغير. اشتغل بهالسيخ، هذا السيخ شغلي شغلي. وهدول تبع الحنطانة، غسل الحنطانة وخيط كمان تعلمت من مرحومة أمي، كانت تشتغل تعلمنا، كانت تعلمنا قبل. هدول إذا اشتغلتون. وهذا كمان شغل إبريوي، نقش، نقش يقولوا له نقش، كله بالعد. كنا نعد القطبة 4 ب4 ب4، يصير مثل الصليب وننقشن. هدول كانوا يسوون تكايات، يحشون، يحطون على التخت مشان العرايس هدول. وهدول زنبريشات، كنا نحشين قطن صوف. هذا شغل خرجوي كله شغل ايدي، شغل هالسيخ، السيخ بالسيخ كان اشتغل الخرج. وهذا كمان نقش كله بالعد، كنا نشتغله بالعد ونحطه على الزنبريشة، ويجينا ضيف شي نحطها تحت راسه ينام عليها نظيفة وهيك. وهدول كمان خروجين كان نسوي، يحطون على الترابيزات، يحطون نفاضة علي، يحطون على الترابيزات هدول كمان. وهدول ليف، ليف للحمام، كيس، كيس تبع السماد عم افرطن واشتغلن كمان بهالسيخ بايدي، اتسلى فيه اشتغلن ليف للحمام هدول كمان. وهدول كنا نقلن صدرية بشمالة، يعني كان يحطوها هيك وقت اللي يطبخوا، يحطوها قدام من الكن العروس، تحطها قدامها، وكان تطبخ الطبخ مشان لا تتوسخ يعني. هاي زي بشمالية. وهاي هاي شغل أمي، هاي شغل أمي المرحومة، هاي ذكرى من أمي خليتوها بالبيت، كلها شغل ايد، ايد امي بايدها، كلها بايدها خيطتها، شغل امي هاي خليتوها ذكرى بالبيت. هاي 40 سنة امي توفت، خليتوها ذكرى من امي، خليتوها بالبيت، خلي تبقى الى انا طيبة، خليها بالبيت. وهدول هدول كمان اشتغل مشان يحطون على الطاولة، يحطوا شيدان علين، يحطوا هيك شي سخن، اكل سخن، يشيلوها يحطوها على الطاولة، يحطوها شيدان عليها. هاي زي هذا كمان شغل السيخ، شغل ايدي بهالسيخ اشتغلوا. هذا كمان للخزانة، مسوين للخزانة، للدرابيات الخزانة كمان خرجوة اشتغلوا بايدي، خرج كلها بالايد اشتغلوا بهالسيخ هذا. وأش بقى؟ وهذا محراموي، محرام التخت. قبل كان يحطوه على التخت، هذا يفرشوه على التخت، كله شغل ايدي رسم، كان ارسمه وبعدين بالقلم ارسمه واشتغله كله بايدي. بكرات خيطان كان في بالسوق نشتري واشتغله. هاي تراثنا القديم، يعني كان يعلمونا اجدادنا امهاتنا، كان يعلمونا انه تراثنا السرياني هيك رسمة الصليب عليه، كنا نرسم رسمة الصليب عليه. إيه، وكان نحافظ على تراثنا، نحافظ على ديننا، على ولهلا نحافظ الحمد لله والشكر. نتمنى الله يحط سلام بهالدنيا كلها بالارض وبكل الشعوب، يحط سلام وتصفى هالدنيا، والله يحط محبة بين الجميع يا ربي. الو اهلا وسهلا بو ابخو اول ميدي بو مثيثخو وبكاميراتخو، اهلا وسهلا بو بيت ايضا. ايه وكمتمانينا دالوه ما حد شينو وشلومو ببريثو كولا بيرعو كولا لو بس بي بسريوي محت شينو وشلومو بيرعو كولا. هو حوبو وهو يحذو يوثو ربي. بيرعو كولا.